التكامل من صفر إلى ما لا نهاية. 1 ناقص كوزين الأوميجا على الأوميجا دي أوميجا ودي متربعة هيساوي باي على كام؟ إزاي بقى تقدر توصل من نص النظرية إلى شكل التكامل اللي معاك؟ شوف هتشيل كل إكس وتحط كام؟ هل أحط إكس ولا أحط 2 إكس ولا إكس على 2 ولا إيه؟ بنسبة 90% هتلاقوا إن اللي يوصلني من دي للي هنا هي مجرد اشيل الاوميجا واحط مكانها. لو انا شلت الاوميجا اللي هنا بقت اكس وشلت الاوميجا وبقت مكانها اكس، لو الاوميجا بتساوي اكس يبقى دي اوميجا بيساوي بس، يبقى اصبح تكامل 1 ناقص كوزين الاكس على اكس الكل تربيع من صفر الى ما لا نهايه هيديني في الاخر باي على 2 وهو ده المطلوب اثباته. ماشي؟ هي دي فكرة استخدام نظرية بارسيفال في حل تكامل. التكامل ده لو انت حاول تجربه حله حل حقيقي باستخدام الفروض او باستخدام الجاما والبيتا او باستخدام الكومبلكس هتلاقي الموضوع معقد جدا، بينما نظرية بارسيفال حلته في 3-4 سطور بس باستخدام الطرف اليمين والطرف الشمال بتاع نظرية بارسيفال. ماشي؟ طيب يبقى الزتونة بتاعت الموضوع انت عايز ايه علشان تطبق بارسيفال؟ حاجتين، تعرف السيجنال في التايم دومين بكام والسيجنال في الاوميجا دومين بكام. جميل، عرفت الاثنين او انا حتى اديتهم لك او السيجنال اللي كانت موجوده دي انت كنت عارف التحويله بتاعتها زي ما هي من الجدول، خلاص يبقى هي والاوميجا موجودين. طبق نص النظريه، السيجنال اللي في الاوميجا او التكامل في الاوميجا سيبه زي ما هو وخلص بتاع التايم. التكامل بتاع الاوميجا هو ده التكامل اللي انت عايز تحسبه باستخدام نظريه بارسيفال. ماشي؟ بس فورير ترانسفورم وسكت، فورير ترانسفورم وسكت. فور اف اوف تي يساوي 1 ناقص معيار التي او مقياس التي لما يكون معيار التي اللي معايا اقل من او يساوي الواحد وبيساوي صفر elsewhere وبيساوي صفر في اي حته ثانيه. وبعد كده then evaluate احسب التكامل من صفر إلى ما لا نهاية 1 ناقص كوزين إكس الكل تربيع على إكس أس 4 دي إكس. عايز أحسب قيمة التكامل ده هيساوي كام بس باستخدام نظرية بارسيفال. خلاص؟ زي ما قلت لكم ده التطبيق الرياضي لنظرية بارسيفال. بستخدم بارسيفال علشان أحسب قيمة التكامل المعقد ده أنا مش عارف أحسبه كتكامل حقيقي باستخدام التعويضات أو حتى الكومبلكس. أعملها إزاي؟ زي ما قلنا مرحلتين اتنين. مرحلة واحد احسب الاف اوف اوميجا اللي موجوده معانا بدون ثابت وبعد كده نبدا نطبق نص النظريه سواء كانت دي زوجيه لا او لا زوجيه ولا فرديه. نبدا النص الاولاني بحساب الاف اوميجا. هل هو محدد نوع معين للفورير اشتغل عليه؟ لا، هو قال لي اشتغل على السيجنال اللي معاك فورير ترانسفورم وخلاص. اذا هنرسم السيجنال بتاعتنا ونعرف طبيعتها. السيجنال دي المفروض ان احنا حافظينها هي الداله المثلثه دي من -1 لغاية 1 اللي هو كان التعريف بتاعها كده. ده التعريف العام وكانت موجودة من ناقص سي تي. مش عارفها فك المعيار ده، مرة يبقى معايا 1 ناقص تي في الجزء الموجب يبقى من 0 ل1 ومرة يكون معايا 1 زائد تي في الجزء الثالث يعني من -1 ل0 ونرسم الخطين بتوعه. لما رسمنا السيجنال دي طلعت السيجنال نفسها تعتبر ايه؟ تمام، يبقى السيجنال بتاعتنا من الرسم او من معلوماتك انت السيجنال دي تعتبر سيجنال ايه؟ زوجيه. وبناء على الكلام ده هنبدا نستخدم القانون بتاع الفورير اللي فيه السيجنال الزوجيه. فاقول كده يبقى الاف اوف اوميجا طالما هي زوجيه يعني فورير كوزين وهيتم الحسابات بدون حساب التكامل يبقى انا معايا تكامل المفروض من صفر الى ما لا نهايه اف اوف تي مضروبة المرة دي في كوزين اوميجا تي دي تي. خلاص؟ نبدأ نعوض عن السيجنال ونحط الحدود المناسبة بتاعتها. زي ما قلنا التعريف بتاع السيجنال والحدود اللي معانا هو تعريف السيجنال في الناحية الموجبة والحدود اللي موجودة فيها في النص الموجب بس، مالناش دعوة بالسالب طالما هي زوجية أو حتى فردية. السيجنال بتاعتي التعريف بتاعها في الجزء الموجب عبارة عن خط مستقيم اسمه 1 ناقص تي، بينما في الجزء السالب 1 زائد تي. فاكرين جبناها منين؟
مرة كنت بفك المعيار بالموجب مع السالب هيطلع كده، ومرة بفك المعيار بالسالب مع السالب هيطلع كده. يبقى أنا عايز اليمين هاخد التعريف ده. فيبقى القانون اللي معايا كده 1 ناقص تي، ده التعريف بتاع السيجما، مضروب في كوزين اوميجا تي دي تي. يتبقى بس حدود التكامل بتاعنا. هي السيجنال بتاعتنا موجودة في الجزء الموجب، اخرها عند كام؟ تمام. يبقى اذا تبدأ من الصفر وتنتهي عند ايه؟ عند الواحد. كل المطلوب بس من حضرتك انك تمسك التكامل ده وتعمله تكامل بالتجزيء، وانا عارف ان انتوا شطار. دي هنعتبر مثلا هي اليو اللي هتتفاضل، بينما الكوزين دي هنسميها هي الدي دي اللي هتتكامل، ونعمل تكامل بالتجزيء. دي لو اتفضلت تبقى ناقص دي تي، ودي لو اتكملت تبقى ساين اوميجا تي على اوميجا، ونكمل التكامل بتاعنا. بعد لما نخلص التكامل بالتجزيء علشان ما اضيعش وقتكم، هتطلع الصيغه كلها في الاخر هي 1 ناقص كوزين اوميجا على اوميجا تربيع. ده بعد التكامل والتعويض. بعد لما تكامل وتعوض وتبسط القيمة النهائية اللي معاك، هتطلع القيمة النهائية 1 ناقص كوزين اوميجا على اوميجا تربيع. ملحوظة بقى كده على جنب، محدش يجي في الامتحان يتذاكر ويقول لي وبعد ما هكامل وهعوض هجيب دي. وطبعا هو كراجل شاطر وانا عارف ان هو فاهم، هو اشمعنى كتبها كده؟ مسك السيجنال اللي جوه التكامل وخد الجذر بتاعها. هو فاهم برضه، بس ده مش هينفع. لان انا ممكن اعملها لك بالعكس، ممكن تبقى انت ماشي الخطوات بتاعتك كلها صح وتيجي تديني نتيجه غلط، اقول لك انت ما حلتش حاجه. مش كده؟ لا، يبقى زي ما تيجي تديني انا طالب منك تعمل تكامل، يبقى هتكمل التكامل ده عشان اخد عليه الدرجات بتاعتك. ماشي؟ خلاص خلصنا المرحله دي وخلص التكامل بكل مشاكله وطلع على الصوره. تعالى بقى معايا. تعالى بقى معايا في مرحلة تطبيق النظرية بتاعتنا. المرة دي السيجنال بتاعتنا طلعت زوجية. طبعا بالنسبة لنص النظرية ما فرقش معايا زوجية أو فردية، الاثنين بالنسبة لنا سياق. يبقى القانون بتاعنا هو. يبقى لما نيجي نكتب القانون هنكتب كده: تكامل من صفر إلى ما لا نهاية مربع السيجنال في التايم دومين بعد ما اخد المعيار احتياطي عشان لو كانت مركبه ولا حاجه، يساوي 2 على باي تكامل من صفر الى ما لا نهايه مربع السيجنال في الاوميجا بعد ما اخد لها المعيار عشان برضه لو كان فيها جزء كومبلكس ولا حاجه. ونبدا نطبق نص النظريه يلا مع بعض. عوض عن دي وعوض عن دي وحط الحدود اذا كان في تغيير في الحدود. السيجنال في التايم دومين هي عباره عن 1 ناقص المعيار، بس انا عايز التعريف الموجب في الناحيه اليمين. يبقى تعريف السيجنال بتاعتنا 1 ناقص تي، ناخد معيار هي اصلا حقيقيه اربعها دي تي. السيجنال بتاعتي في التايم دومين حدودها باديه من كام لكام؟ اهو. يبقى انا بغير الحدود وبغير التعريف حسب انا معرف لك السيجنال شكلها عامل ازاي، وحسب حدود بدايه ونهايه السيجنال في الجزء الموجب عامل ازاي. طب الناحيه الثانيه هيبقى عندنا 2 على باي تكامل من صفر إلى ما لا نهاية. السيجنال في الأوميجا دومين بتساوي إيه؟ أهي. يبقى 1 ناقص كوزين أوميجا على أوميجا تربيع، ونربعها بعد ما ناخد المعيار دي أوميجا. طبعا السيجنال نفسها حقيقية مفيش فيها أي، يبقى لما ناخد المعيار تبقى هي أربعها ونعمل تكامل من صفر إلى ما لا نهاية. زي ما قلنا كل اللي علينا التطبيق النظرية، اركن التكامل بتاع الاوميجا على جنب لانه هو نص التكامل الاصلي اللي عندنا، وتعالى على جزء التايم دومين وخلص التكامل بتاعه. دي لو اتكملت حاجه من الاثنين، يا اما نفكها الاول مربع كامل ونبدا نكمل كل واحده، يا اما نعتبر دي داله خطيه مرفوعه الاس ونعمل لها انتجريشن. طبعا دي اسهل. يبقى هنزود على الاس بتاعنا 1، نقسم على الاس الجديد ونقسم على معامل التي او على التفاضل بتاعها اللي هو -1، ونعوض بالحدود من 0 ل 1 يساوي 2 على باي من صفر إلى ما لا نهاية 1 ناقص الكوزين على أوميجا تربيع الكل تربيع. خلاص؟
هنشيل التي ونحط 1 ومره هنشيل التي ونحط 0 يساوي 2 باي في قيمه التكامل ده. مره نشيل التي ونحط 1 هيدينا 0. مره نشيل التي ونحط 0 يبقى 1 تكعيب 1 على سالب 3 يبقى ناقص ثلث. يبقى كل على بعض الطرف الشمال بيساوي موجب ثلث. 2 على باي تروح الناحيه الثانيه باي على 2 يبقى المحصله ان باي على 6 يساوي قيمه التكامل اللي هو من صفر الى ما لا نهايه 1 ناقص كوزين اوميجا على اوميجا تربيع الكل تربيع. يتبقى لي بس حته صغيره خالص قد كده اهو. ايه العلاقه اللي بتربط ما بين السيجنال بتاعتي في الاوميجا دومين مع التكامل اللي انا عايز احسبه؟ يعني اشيل اوميجا واحط كام عشان اجيب التكامل الاصلي؟ شيل الاوميجا وحط مكانها اكس، شيل الدي اوميجا وحط مكانها دي اكس، يبقى التكامل ده في الاكس هيساوي كام؟ باي على 6 بدون تعويضات، بدون استخدام كومبلكس، بدون اي حاجه، لكن استخدمت فيها نظريه ايه؟ فلسفه. ماشي؟ هي دي فكره نظريه الفلسفات ببساطه، مفيش فيها تقريبا اكتر من كده. كل اللي جاي بقى شويه تريكات صغيره عايزك بس تشغل دماغك معايا. ايه اللي يحصل لو انا قلت لك كده؟ لو انا قلت لك عايز احسب قيمه التكامل من صفر الى ما لا نهايه ساين اكس على اكس الكل تربيع. بالمناسبه دي مساله في شيت الكومبلكس ولغيتها. دي مساله في الشيت بتاع الكومبلكس على التطبيقات بتاعه استخدام الكومبلكس في التكاملات الحقيقيه، ودي كلنا لغينا عشان كان هيبقى عندي الاكس اصلا دبل بول وعلى محور الاكس، كانت شغلانه كتير. المهم انا عايز احسب بقى التكامل ده. السؤال الاول لو انا ما قلتلكش يوزنج بارسيفال، هنعرف ازاي اصلا انها يمكن تنفع بارسيفال ولا لا؟ لا مش اوميجا ولا ده، ان السيجنال ان التكامل اللي جوه عباره عن حاجه متربعه. انا عندي ساين اكس على اكس تربيع، يبقى التكامل اللي جوه ده حاجه متربعه، اذا يعني شبه الحاجات اللي ممكن استخدمها باستخدام بارسيفال، لان اساسا بارسيفال التايم دومين عباره عن سيجنال متربعه، والاوميجا دومين سيجنال متربعه. ماشي؟ حاجه ثانيه، احنا محتاجين ايه علشان اطبق النظريه؟ ابقى عارف السيجنال في التايم دومين شكلها عامل ازاي، السيجنال في الاوميجا دومين عامل ازاي، علشان اطبق نص النظريه واشتغل. ماشي كده؟ طيب علشان اعمل الكلام ده هنا انا ما عنديش زي المسألتين اللي فاتوا، ما قاليش الاف اوف تي اهي هات لي الفورير بتاعها ثم استخدم بارسيفال. يبقى انا عايز من خلال الحته الصغيره اللي قدامي دي اطلع الاف اوف اوميجا بكام والاف اوف تي بكام واطبق النظريه عشان اعرف التكامل. كل ده من الحته دي. ازاي بقى؟ بسيط، نجيبها بقى بالاجابه. هو دلوقتي ايه علاقه التكامل النهائي في المسألتين اللي فاتوا بالتكامل الاصلي؟ ها؟ هو نفسه تقريبا التكامل الاصلي بس مع استبدال الاوميجا بايه؟ دي كده نمره واحد. طيب الحاجه اللي جوه التكامل دي بتمثل ايه بالنسبه لنص النظريه؟ مربع معيار الاف اوف اوميجا. اذا نقدر نقول كده بسرعه كده بالذكاء بتاعنا بمقارنه القانون اللي معايا، مش انا دلوقتي اقدر اقول بمنتهى البساطه ان اف اوف اوميجا اللي انا بشتغل عليها هي جذر السيجنال اللي جوه التكامل بس لما تكون اوميجا بدل اكس. صح كده؟ اهو بالعكس تاني اهو، دي هي نفسها التكامل الاصلي اللي عايز احسبه بس بدل الاوميجا اكس، مش كده؟ والسيجنال دي ايه علاقتها بالتايم او الاوميجا؟ مربع معيار الاف اوف اوميجا بتاعتي. اذا اصبح دلوقتي بقى بلاي باك اف اوف اوميجا اللي معايا هي جذر الحاجه اللي جوه التكامل بس لما يكون اوميجا بدل ايه؟ اكس. فلو انا تخيلت انا الكلام ده بدماغي، السيجنال اللي قدامي او التكامل اللي عايز يحسبه اصلا بدلاله اكس، طب لو انا حطيته كده بالقلم الرصاص اوميجا، يبقى هي ده التكامل خليته
بدلاله الاوميجا، او انا استخدم واطلع منه الاف اوميجا. يبقى من هنا من التكامل اف اوف اوميجا اللي انا موجود عليها كمعيار. ما هو المفروض اللي جوه التكامل مش اف، ده معيار الاف اوميجا. معيار الاف اوميجا اللي معايا هو جذر الحاجه اللي جوه التكامل. خد جذر ده فيديني ايه؟ ساين اوميجا على اوميجا. يبقى انت كده عرفت حته، عرفت الاف اوف اوميجا اللي انت شغال عليها بكام. طب بقى ايه؟ الاف اوف تي. تقوم بقى راجع لجدول التحويلات. هي السيجنال اللي معايا دي هل ليها تعريف معين او ليها فانكشن في التايم دومين احنا عارفينه؟ ده حلمت مره حتى لو الجدول مش قدام عينيا. دي كده لما احب ارجعها للتايم دومين هلاقي ان الاف اوف تي بتاعتنا هي عباره عن اليونت بالس، بس المجال بتاعها لما يكون معيار التي اللي معايا اقل من كام؟ اقل من معامل الزاويه، يعني اقل من ايه؟ من 1. يبقى بس بمجرد نظره بسيطه للتكامل حولت خطوات بقى كالاتي: 1 رجع التكامل من اكس لاوميجا، 2 خد الجذر اللي جوه ادي معيار الاف اوميجا بتاعته، 3 هات الانفرس بتاعه يبقى هي دي مين؟ الاف اوف تي. كده الدنيا اتظبطت. بما اني عرفت الاف اوف تي بكام وعارف الاف اوف اوميجا اللي معايا، ابدا بقى اطبق نظريه بارسيفال اللي انت عارفها. هي اليونت بالس اللي احنا عارفينها هي تعتبر داله زوجيه ولا فرديه؟ ولا لا زوجيه ولا فرديه؟ زوجيه. اذا برضه هنستخدم القانون الثاني بتاع النظريه، وبالتالي بتطبيق النظريه بعد معرفه كل من اف اوف تي و اف اوف اوميجا. طبق النظريه يبقى تكامل اف اوف تي كمعيار تربيع دي تي من صفر الى ما لا نهايه يساوي 2 على باي من صفر الى ما لا نهايه مربع معيار اف اوف اوميجا دي اوميجا. يلا بقى نعوض. السيجنال بتاعتي في التايم دومين هي يونت بالس، يعني التعريف بتاعها انها بتساوي 1، يبقى 1 تربيع، وهي موجوده بس اخرها في الجزء الموجب من صفر لايه؟ ل1. معيار الاف اوف اوميجا احنا اصلا استنتجناه، يبقى هو عباره عن ساين اوميجا على اوميجا وهنعمل له تربيع بس. يبقى ساين اوميجا على اوميجا الكل تربيع يتساوي زي ما هو، ونعمل التكامل ده. التكامل ده بكام؟ بواحد. اودي الاثنين على باي الناحيه الثانيه باي على 2، يبقى اذا باي على 2 هيساوي التكامل من صفر الى ما لا نهايه ساين اوميجا على اوميجا الكل تربيع يعني اوميجا. يبقى التكامل اللي انت عايزه في 3 خطوات طلع كله بيساوي كام بقى؟ باي على 2. ولا عملنا زد ولا زد ضربار ولا زد اس ناقص 1 ولا رسمنا مسار ولا كوشي ولا اي حاجه. باستخدام نظريه بارسيفال خطوه 2 3 النتيجه خلصت المساله بتاعتي باستخدام نظريه ايه؟ بارسيفال. خلاص؟ دي التركه اللي موجوده معانا في نظريه بارسيفال. طيب الملحوظه بقى الاخيره بقى علاقتها بالجزء الهندسي، ومش ضروري انها تيجي في الامتحان، ده بس مجرد نربط الليله بس مع بعضها. انا بعمل بالكلام ده كله ايه؟ لو انا قلت لك الشغل بتاعك معايا واحده. لو انا قلت افهم بقى معايا، اركن بقى موضوع الامتحان، سيبك دي مش جايه الامتحان، اركن بقى موضوع الامتحان، اركن موضوع اي حاجه. انا عايز بس اعرف ايه مدى امكانيه تطبيق الكلام اللي احنا عمالين بنقوله بحاجه ممكن استفيد بيها. لو انا قلت لك ان انا عندي سيجنال معينه، السيجنال دي بقى بتمثل فولتج، بتمثل بالنسبه لي كارنت، بتمثل سيجنال الكتريك سيجنال او الكترومagnetic ويف، ايا كان السيجنال اللي موجوده معايا التعريف بتاعها اي اس ناقص اي تي، حيث تي اكبر من او يساوي صفر. دي عباره عن سيجنال معينه. ماشي؟ طيب ايه الحاجات اللي انا ممكن اتعامل معاها فيزيائيا بقى في الشابتر ده من اوله لاخره؟ نمره واحد،
اول حاجه تقدر انك انت تتعامل معاها في السيجنال دي فيزيائيا بالكلام اللي احنا قلناه، انك ممكن تجيب الانرجي الداخليه اللي شايلها السيجنال بتاعتك. هي شايله انرجي او طاقه مقدارها قد ايه؟ الانرجي اللي موجوده معاك داخل السيجنال بتاعتك سواء كان فولت او تيار هتجي، او اعتبر ان هو فولت عشان ده الديفولت بتاعنا، هو عباره عن انتجريشن للدومين بتاعها بمربع السيجنال في التايم دومين. فلو انت عايز تعرف السيجنال اللي هي دي بادئه من عند الصفر وبيحصل لها ديكي كده، عايز تعرف هي شايله انرجي قد ايه، كل اللي عليك انك تقول لي كده ان الانرجي عباره عن الليفت هاند سايد اوف بارسيفال. هو عباره عن الطرف الشمال بتاع نظريه بارسيفال اللي هو تكامل اف اوف تي تربيع دي تي، وباخد المعيار من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه اذا كانت لا زوجيه ولا فرديه، وبتساوي من صفر الى ما لا نهايه اذا كنت شغال مع داله زوجيه او داله فرديه. طبعا داله الاي بالوضع ده ايفن ولا اود؟ ولا كده ولا كده. يبقى اذا القانون المناسب بتاعها هو ده. يبقى الانرجي الداخليه اللي معايا هي ايه؟ تكامل الاف اوف تي الاول، السيجنال اللي معاك خد لها معيار عشان لو كان فيها جزء مركب. هل السيجنال اللي معايا فيها جزء مركب؟ لا. يبقى هنكتبها زي ما هي اي اس ناقص اي تي ونربعها دي تي. السيجنال بتاعتي باديه من كام ومنتهيه عند كام في الدومين بتاعها؟ باديه من صفر مش من واحد. باديه من صفر على المحور الافقي لغايه بس. نفذ التكامل ده وعوض الحدود بتاعته، يبقى ده معناه قيمه الانرجي اللي شايلها السيجنال سواء كانت بقى موجوده في التايم دومين او حتى موجوده في الاوميجا دومين. خلص التكامل ده طبعا دي اي اس ناقص اي تي لكل تربيع. الكلام بقى بتاع الاعداديه او حتى ابتدائي، عندي اس داخلي واس خارجي بيضربوا في بعض تبقى كده. نعمل التكامل بتاع الاي، يبقى اي اس ناقص 2 اي تي على سالب 2 اي، قسمنا على المعامل وبعوض من صفر الى ما لا نهايه. مره نعوض بالعلوي ومره بالسفلي. شيل مره التي وحط ما لا نهايه اي اس ناقص ما لا نهايه صفر. شيل مره التي وحط مكانها صفر اي اس صفر بواحد، يبقى 1 على ناقص 2 اي. سالب بسالب بقت موجب، يبقى نقدر نقول في الاخر ان الانرجي اللي شايلاها السيجنال بتاعتي هي 1 على 2 اي. ماشي كده انت طلعت الانرجي الداخليه اللي موجوده معاك في السيجنال بتاعتك. ماشي، ايه تاني ممكن نجيبه فيزيكال باستخدام الشابتر ده؟ ممكن تعرف السيجنال بتاعتك موجوده في الاوميجا دومين او الترددات اللي هي بتحتل لها موجوده من كام لكام، وده بنعمله عن طريق الفورير ترانسفورم نفسه. يبقى تاني حاجة انت ممكن تعمل اناليسيس بيها على السيجنال بتاعتك، انك ممكن تعرف الفريكوانسي دومين بتاع السيجنال اللي احنا شغالين بيها دي، ده عن طريق الفورير ترانسفورم السيجنال بتاعتك. لو عايز تعرف بس مجرد مكان الفريكوانسي بتاعنا عبارة عن ايه، اعمل الفورير ترانسفورم للسيجنال بدون ثوابت علشان يهمني مكان الدومين بتاعنا بغض النظر عن المعيار اللي موجود معايا. فالمفروض ان اف اوف اوميجا اللي موجوده عندنا، حد فاكر التحويله بتاعت الاي دي كانت عباره عن ايه؟ تمام، 1 على اي اوميجا ناقص المعامل بتاع الاس. المعامل بكام انا بشتغل عليه، تمام؟ يا اما نروح نثبته باستخدام القوانين الرئيسيه. الاثنين سياق انا حافظها، هتطلع معايا 1 على اي اوميجا ناقص ايه يعني زائد ايه. طبعا واضح ان السيجنال معايا في الاوميجا دومين تعتبر مركبه. اذا لما نيجي نحب نبص عليها في الاوميجا دومين ما بنشتغلش عليها هي، بنشتغل على معيار. لما نحب نجيب المعيار بقى، لو عندك بسط ومقام وحبيت تجيب المعيار، يبقى عباره عن معيار البسط على معيار المقام. المعيار بيتوزع على الضرب والاسم جمع طرح يعني. فلما احب اجيب معيار السيجنال دي عشان اقدر ارسمه، هتلاقوا ان السيجنال دي معيار البسط بكام؟ 1. معيار المقام زي ما اخذنا الجذر التربيع لمربع الحقيقي زائد مربع التخيلي، يعني هيطلع معايا a تربيع زائد
اوميجا تربيع. رحت انت جاي على اي ابلكيشن معاك على الموبايل او عندك الموبل او عندك ماتلاب او جرافر او اي برنامج بيرسم، ورحت ماسك اللي انا كاتبه ده ورسمته، هتلاقوا ان شكل السيجنال بتاعك في الاوميجا دومين كده. ده شكل السيجنال في الاوميجا دومين. دي السيجنال نفسها في الطبيعه جايه بتبدا من عند زيرو، اعلى قيمه من عندها، وطول ما هي ماشيه بيحصل لها ديكي لغايه عند الما لا نهايه بتوصل لصفر. طب شكل الترددات اللي هي بتحتلها عامله ازاي؟ عامله بنسميها بيل شيب، شكلها عامل كده، عباره عن ايه؟ اكبر قيمه موجوده عند الصفر، كل ما بزود الفريكوانسي اللي معايا الباور او الانرجي اللي موجوده جواها بتقل طول ما انا ماشي. حلو؟ خد بالك بقى، سواء السيجنال بشكلها في التايم دومين سواء كان شكلها في الاوميجا دومين هي ده مجرد عمليه تمثيل مش اكتر. يعني هل انت كشخص وانت موجود في الكليه مختلف عن الشخص اللي موجود في البيت؟ اللبس بس وحاجات تانية طبعا، بس هنعتبر ان هو بس اللبس ماشي، لكن انت في الاساس واحد. نفس الكلام السيجنال هي سواء انت كنت شغال عليها في التايم، شغال عليها في الاوميجا، عملت لها لابلاس، عملت لها مش عارف ايه، هي في الاخر واحده. الانرجي اللي شايلاها واحده، اللي انت حسبتها بكام؟ جميل. تعالوا بقى في الاوميجا دومين. الانرجي وهي شايلاها خلال ترددات من ناقص ما لا النهايه لغايه، يبقى لو هي موجوده خلال نطاق الترددات ده كله، يبقى كل الطاقه اللي موجوده جواها بكام؟ 1/2. ما ينفعش حضرتك براكتيكال بقى، ما ينفعش اعمل فلتر. يعني ايه فلتر؟ فلتر ده يعني انا بنقي واختار سيجنال معينه هي اللي اشتغل عليها. يعني ببلدي كده وانت بتعمل تيوننج على التلفزيون، ايه اللي بيخليك تجيب قناه CBC وايه اللي بيخليك تجيب قنوات ثانيه؟ انك انت بتعمل التردد بتاعك، بتعمل فلتر على التردد ده وتختاره، بعمل تيوننج عليه. فانا ما اقدرش اصمم فلتر شغال لغايه الما لا نهايه. البديل خد قيمه معينه من الانرجي بتاعتها واعمل ديزاين عليها. يعني السيجنال دي كده كل الانرجي بتاعتها كده. طب انا يهمني عشان اقدر القطها واخدها من الريسيفر بتاعي انها توصل لي مثلا 70%، 60%، 50% زي ما انا عايز، وهبقى عاملاها بالفاير بعد كده واكبرها. بس لو جات لي اقل من 50% هتجيلي متشوشه مش هشوفها اصلا. فانت بتعمل ايه؟ تاخد السيجنال دي وتقول هو انا لو حبيت استقبل منها 50% بس، طب انا هوصل لغايه تردد كام؟ هل اوصل لغايه 1 كيلو ولا 2 كيلو ولا 100 كيلو ولا 1 ميجا ولا كام؟ وتقف عنده، يبقى هو ده اللي هعمل على نهايه الفلتر والباقي ما يهمنيش. فاحنا نفترض ان انا عايز اخد من القيمه دي وليكن 80% منها. لو انا عايز اشتغل منها 80%، يبقى بدل ما كنت هتشتغل من سالب ما لا نهايه لغايه ما لا نهايه، لا انا هاخد حته من ناقص تردد انا ما اعرفوش لغايه نفس التردد. السؤال بقى الاوميجا دي بكام علشان احصل على طاقه او تمثل بالنسبه لي 80% من الطاقه الكليه؟ بسيط، طبق نظريه بارسيفال، بس بدل ما كنت بتعمل انها من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه عشان تاخد الطاقه كلها، لا خليها بس من كام لكام. بص معايا، طبق نظريه بارسيفال. يبقى بارسيفال بيقول لي كده تكامل من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه مربع الاف اوف تي كمعيار في التايم يساوي 2 على بار تكامل من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه مربع معيار الاف اوف اوميجا بالاوميجا. ده الطبيعي مش كده؟ لو انت سبته من ناقص ما لا نهايه الى ما لا نهايه يبقى انت بتاخد الانرجي كلها. لكن انا عايز دلوقتي اخد كام في المية منها؟ حلو، لو انا بقى عايز اعدلها يبقى هقول 80% يعني 8 من 10 من الانرجي الكليه ما تساويش بقى من سالب ما هي لا، ده 2 على بار من سالب اوميجا الاوميجا، يعني من تردد الموجب للسالب اللي انت عايز تقف عنده لمربع المعيار 1 على جذر A تربيع زائد اوميجا تربيع، ده المعيار
ورا بعض. اسف فرديه انا زوجيه ولا فرديه. خلاص ربع المعيار بقى اللي معايا، المعيار او بالتربيع اهو. التكامل ده يديني كام؟ تمام، ده يديني 1 على ايه؟ تان ماينس 1 اوميجا على ايه؟ مرة اشيل الاوميجا واحط موجب اوميجا، مرة اشيل الاوميجا واحط سالب اوميجا، يبقى النتيجة اللي معايا طالعة بدلالة الاوميجا. الثابت ده يروح الناحية الثانية، بقى الفاريبل اللي معايا هو الاوميجا. اكملها لك. الجزء اللي معايا في الطرف الشمال هو 8 من 10 في 1 على 2 الايه، دي الانرجي اللي انت محتاجها بس. يبقى اذا 8 من 10 على 2 الايه، الثابت ده اوديه الناحيه الثانيه يبقى فيه 2 باي يساوي، لو عملنا التكامل ده هيبقى 1 على ايه تان ماينس 1 اوميجا على ايه، وعوض من ناقص اوميجا الاوميجا. مرة أشيل الأوميجا وأحط نفسها يبقى 1 على إيه؟ تان ماينس 1 أوميجا على إيه؟ ناقص 1 على إيه؟ تان ماينس 1 شيل أوميجا وأحط سالب يبقى ناقص أوميجا على إيه؟ حضرتك من معلوماتك المفروض إنك أنت عارف إن دالة التان ماينس 1 زي التان دالة فردية، وبالتالي السالب اللي جوه يخرج بره، يبقى السالب ده هيطلع بره يبقى موجب، يبقى تان ماينس 1 هنا وتان ماينس 1 هنا، يبقى كله على بعضه 2 على ايه تان ماينس 1 اوميجا على ايه، وهنا 8 من 10 في 2 باي على 2 الايه. ايه اللي هنا هتروح مع الايه اللي هنا، اقسم على 2 و2 راحت مع 2، خد التان للطرفين يبقى الاوميجا على ايه بيساوي تان الكلام ده، بقى مين اللي مجهول؟ كده يبقى انت عرفت التردد اللي انا هقف عنده علشان احصل بس على 80% من قيمة الانرجي الداخلية بتاعة السيجنال بتاعه، وبناء عليها بدل ما اعمل ديزاين لفلتر ما ينفعش اساسا لغاية ما النهاية كفاية اوصله لغاية التردد ده هيديني 80% من الانرجي حسب احتياجاتي وحسب الديزاين بتاعه. خلاص؟ ده كده نهاية شابتر الفلتر. يبقى خلاص الكلام فورير ده كل اللي علينا 5 افكار بس، احنا لغينا الفكره 5 6 لغينا. 1 ازاي نعمل الاف اوف اوميجا باستخدام الفيرست برنسبل. 2 ازاي تجيب التحويلات باستخدام القوانين، عملنا التايم شيفت وشفنا كل المؤثرات لما عملنا لها التحويله بتاعتها. 3 ازاي ان احنا نقدر نجيب انفرس فورير ترانسفورم بكل الاحتمالات بتاعته. 4 نظريه الكونفوليوشن. 5 نظريه بارسكل. ماشي كده احنا هنا شابتر ان شاء الله ابتداء من يوم السبت هنبدا ان شاء الله مع بعض في شابتر جديد.